خافوش. ما شكيتش ما يديروهاش parce que هذه شوقي شوقي هذه فيها كريستيانو رونالدو. المس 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 فيها. المس ستاد الا كان يرفد 40,000 يجوا 60,000 spectateurs تاع ريال مدريد، ماشي كيما حنا normal والله غير ندوها وانتم تشوفوا. كنا المروك كنا رايحين، يا ربي يا ربي، كيما ما نكذبش، كنا رايحين واحد 500,000 supporters للمروك. 500,000. c'est والو، قول لي والو، بصح minimum. 500,000 كي شوف ماتش تاع مولوديه 500,000. 500,000 اللي باعوا تليفونات، اللي باعوا les iPhone تاعهم، هذيك شغل اللي باع iPhone اللي راح. كنا رايحين بقوه، كنا رايحين. وعباد كيما شوقي سمعتي على بالك vol spécial direct. انا عارف بك vol مع رياض بالخدامه. donc هذا المجسم البارح اللي كان في قصر المعارض المعبوده في centre-ville تاع سطيف، سطيف اللي راح ي participer pour la première fois في كاس الانديه، كاس العالم.